Our topic today is about wrinkles. It's an interesting topic. Wrinkles اللي هي التجاعيد. رح نحكي عن أسبابها وطرق علاجها. طبعا ما في إشي اسمه علاج بالتجميل، بس كيف بنحاول نقلل من ظهورها. تقليل reduce the signs of aging, the signs of wrinkles. Starting with types of wrinkles. إيش أنواع wrinkles؟ Types of wrinkles will start with dynamic or the active, which means wrinkles اللي سببها the movement of muscles. When you move your muscle, like when you smile, you can see smile lines around your mouth and crow's feet around your eyes. When you frown or you furrow, you'll see deep lines, ridges, furrows around the eyebrow and above the eyebrow in your forehead or between your eyebrow. Therefore, try to reduce muscle movement. Of course, you cannot do that, but try to avoid too much facial expression. Now, البست حقيقة البست treatment هو الباتوكس. الباتوكس الكل بيعرفه أكيد. الباتوكس هو injection، وهذا الباتوكس بيجي من البكتيريا اللي اسمها كلوستريديوم botulinum. Not only this type of species and other related species اسمها كلوستريديوم botulinum. هذا البوتولينوم toxin or الباتوكس is a toxin, as we said. Toxin is a neurotoxic protein. It prevents the release of acetylcholine from the axon endings of the neuromuscular junction, and therefore it causes muscle paralysis. So أنا بنصح حتى الصبايا صغار إنهم to inject باتوكس قبل ما يصير في عندهم اللي هي static wrinkles. فالدايناميك wrinkles can be reduced، يعني هاي the only way حقيقة إنك تقلل من الدايناميك wrinkles باستخدام الانجكشن اللي هو الباتوكس. الباتوكس بضله الفترة اللي بيستمر فيها من 4 ل6 أشهر، و really effective لأنه إحنا بدنا نمنع الستاتيك wrinkles. الستاتيك wrinkles من اسمها static، يعني حتى if you are at rest without any muscle movements you'll see these furrows or you see these wrinkles. هاي التجاعيد بتشوفها حتى وانت ما عمالك تعمل أي facial expression. أسبابها aging، مع العمر بصير في عنا static wrinkles. في أكيد مهمة جدا الانفايرومنتال فاكتورز واللايف ستايل تبعتك رح تأثر على الستاتيك رينكلز، مش بس سببها الايجنج. يعني بتلاقي حدا عمره 40 يمكن الستاتيك رينكلز أقل من واحد عمره 30 لأنه محافظ على حالها بسبب الصن اكسبوجر، ما بتحط صن بلوك، ما بتتعرض كتير للشمس. بلس الدايناميك رينكلز تتحول لستاتيك رينكلز اوفر تايم. عشان هيك انت ايش بدك تعمل قبل ما انت يصير عندك static wrinkles؟ طبعا نحاول نستخدم او نعمل injection بالباتوكس عشان ما تتحول الدايناميك الى static wrinkles. طبعا سبب static wrinkles اللي هو الكولاجين is reduced او lost. تذكروا حكيت لكم انه الكولاجين على عمر 25 سنة ببلش يقل synthesis of collagen، وبصير acceleration للديجراديشن of collagen على عمر 40. فكل ما انت وصغيرة حافظتي على حالك ما بتحول الدايناميك الى static wrinkles. This is a picture. هاي بتوضح لنا الصورة كيف شكل aged skin. طبعا شايفين الفرق بين young person when she become old, how wrinkles all over her face. سببها طبعا أكيد الaging العمر plus الsun exposure والenvironmental factor. رح نحكي عنها كمان شوي. رح نشوف في عنا aged level spots بنسميها إحنا أو age spots. شوفوا هنا عندها الage spots أو level spots.
طبعا أكيد من ضمن الأيجينج of any person بصير في عنده loss of hair، بصير في عنا sagging. سبب الساجنج يعني ترهل. أول إشي البون ماس تبعتك بيصير لها reduction، الفات سيلز برضه بتقل، كلها هاي بتؤدي إلى sagging of the skin. طبعا الساجنج كمان مهم كتير تعرفوا إشي اسمه gravity. بسبب الجرافيتي اللي هي طبعا الجاذبية الأرضية راح تؤدي إلى إنه يصير في عندنا ترهل وساجنج في هاي المنطقة، وهي مشكلة كتير بواجهوها كتير بنات بعمر يعني حتى قصدي الكبار بعمر مثلا 40 و50 بصير عندهم هاي الساجنج. وفي عندنا كتير طبعا أجهزة لعلاج الساجنج خصوصا. يعني في جهاز حابة أحكي عنه أو أنتوا إذا حابين تحكوا عنه راح أعطيكم أنا طبعا في نهاية هذا الفصل خليكم كل واحد يكتب سيمينار، والسيمينار يحكي عن شغلة معينة مثلا هو انترستد فيها. من ضمن الشغلات اللي أنا حابة حدا يحكي عنها الألتيرا. الألتيرا جهاز بيعمل ليفتنج بشد البشرة، بشد المنطقة هاي، وبالتالي بخفف الساجنج. ويفضل إنه تنعمل قبل ما يصير الوحدة عمرها 60 علشان يصير في عنا ستيميوليشن للكولاجين ويقلل الساجنج. طبعا كل الفاكتورز اللي حكيناها من قبل عن الابيديرمس والديرمس والسيلز اللي موجوده في الابيديرمس اللي إشي بيصنع الكولاجين زي الفايبروبلاست الموجوده في الديرمس. نفس الشيء حكينا عن التبيشس جلاند، كلها بصير لها اتروفي. كلمه اتروفي يعني خلص بصير شغلها بقل مع العمر. فبالتالي راح يصير الواحد اكيد with age قد ما يحاول يحافظ على حاله راح يتبين عليه الشيخوخة، حتى لو حافظ على حاله باستخدام كثير شغلات. بس انت بدل ما يكون عمرك 40 تبين كثير old، يكون عمرك 40 وتبين still young. فهي كلها يعني مع تقدم التكنولوجيا مهمة لكم انكم تعرفوا انه انا بقدر احافظ على حالي حتى لو صار عمري 50 و60 بقدر احافظ على شكلي ويضل شكلي لائق يعني. حتى شوفوا البلود فيزلز، الفراجيليتي اوف ذا بلود فيزلز بتصير فيري فراجايل. يعني اي خبطه بصير في عندك بروز يعني بصير في عندك الوان في البشره. في اشي حلو في الموضوع انا حكيت لكم عنه اللي هي انه الانكرينج فايبرال برضه، وهي سببها طبعا العمر واستخدام احنا لما نستخدم مثلا المنشفه او البشكير ونشدشد على وجهنا، قلنا بتصير في عنا لوس للانكرينج فايبرال. وهي الانكرينج فايبرال نحافظ عليها عشان يضلوا الديرمس مرتبط بالابيديرمس، ما يصير في عنا لوز للابيديرمس، وبالتالي بصير في عنا الساجنج اللي هو زي ما حكينا الترهل. حتى with age بصير في عنا الانترديجيتيشن. interdegitations means the projections. it resembles like a finger of two hands being locked together. فهاي الانترلينكينج او الانترلوكت هاي اريا بين الديرمس والابيديرمس بالديرمال ابيديرمال جانكشن بتبطل لايك بروجيكشنز، ببطل في عندها الفينجرز لايك بروجيكشنز. فبصير في فلاتنينج للاريا هاي. لما تصير فلات طبعا رح يؤدي انه الابيديرمس بصير less tightly hold مع الديرمس، و this will lead to losing the feel of أو losing الابيديرمس انه يكون tightly bound مع الديرمس، و this will lead to sagging. فبليز try to take care of your يعني skin انه how to apply مثلا الكريمز. tapping is important. ما تعمل tugging او yanking للسكن عشان ما يصير في عنا يعني accelerate اللي هو البروسيس of aging اللي من ضمنها decrease الانترديجيتيشن. اشي تاني مهم، شوفوا كيف بصير سكين دراي ولوك ضل، لانه بصير with age اذا متذكرين حكينا الكيراتينايزيشن process it will slows down. takes كانت زمان واحنا يونغ تاخذ مثلا 15 يوم، هلا راح تاخذ 30 يوم. حتى مش بس الكيراتينايزيشن process اللي هي عمليه الديفرنشيشن والفورميشن اوف نيو بلامبي سيلز، برضه عمليه الديسكوميشن حقيقة بصير في عنا reduce للديسكوميشن، يعني بيقل عملية shedding of the skin، بصير accumulation أو overlapping of layers of corneocytes. corneocyte هي cells of the stratum corneum، بصير لها overlapped over each other اللي بنسميها عملية scaling off. but this will make the skin looks dull.
فاحنا ايش بنعمل عشان نخفف هاي العملية؟ قلنا بنستخدم exfoliating agents، بنستخدم alpha hydroxy acid عشان نعمل shedding، وبالتالي لما تعمل shedding راح تعمل formation of new epidermal cells that looks plumpy and moist. يعني اي شيء انت بتحب تحكي عن الايجنج سكين اللي اخذناه بالديرمس والابيديرمس حقيقة بتعلق بالايجنج اوف ذا سكين، لانه زي ما قلنا كل شيء بصير له اتروفي. حتى السيبم، يعني احنا بنعتبر السيبم يعني انه بيعمل اكني، بس حتى السيبم بصير له ريدكشن. والسيبم مهم لانه بعطينا اويل، بعطينا مويست للسكين، فبالتالي لما يقل راح يصير السكين لوكس dull and aged. Now the causes of the skin في عنا intrinsic and extrinsic. الانترنسك خلص هاي chronological، هاي يعني due to passage of time، مع العمر بصير في عنا aging. طبعا genetic factors plays a big role. بتلاقي واحدة عمرها 40 أو 50 مع إنها مش محافظة على حالها زي باقي الناس، لكن الايجينج بروسيس عندها سلو، فهاي سببها الجينات. طبعا هاي الانترنسيك فاكتور cannot be avoided. it is inevitable. خلاص مع العمر بصير في عنا aging بسبب انه كل الاشي بجسمك بصير له اتروفي، بقل عمله. فالفايبروبلاست بتبطل تطلع كولاجين، الكيراتينايزيشن بروسيس بتقل. كله هذه الفاكتورز بنسميها intrinsic وي cannot avoid. اما الاكسترنسيك فاكتور هاي بتلعب دور كبير فيه انه نحافظ على البشره تبعتنا. فالانفيرومنتال فاكتور important، من ضمنها الشمس، من ضمنها your life style، مثلا اللي بيمشوا، اللي بيتحركوا، اللي طبعا بياكلوا نيوتريشن كويس، خصوصا الفود الريتش with انتي اوكسيدنتس، لها important effect على السكين aging. والجريتست single factor هو sun exposure. Try to avoid UV light, or if you want to go outside you should wear sun block. والsun block مهم انك تختار الsun block المناسب اللي ما راح يعمل لك او تتأكد انه حقيقة هذا sun block is effective. للأسف احنا عندنا في غش كتير، فبدنا نختار الشركة الصح. طبعا الاكسترنسيك فاكتور هاي الادفانتج تبعتها over intrinsic factor is not inevitable، يعني you can avoid هدول الفاكتورز to accelerate skin aging. very important هاي سلايد، هذا الفيجر very important بفرجينا انه في عندنا زي ما حكينا extrinsic factor و intrinsic factor. الانترنسيك هي سببها الاوكسيداتيف دامج، oxidative metabolism. احنا في عندنا بجسمنا natural defense mechanism هاي طبعا مثل سوبر اوكسايد ديسميوتيز، الكاتاليز، هدول كلهم هدول الانزيمز موجودين، الله خلقهم بجسمنا، موجودين جوا جسمنا عشان اذا في زياده في الفري راديكالز راح يعملهم شو اسمه اوكسيديشن، او يعني راح يمنعهم. وبالتالي اذا زادت الروس، شوفوا مع الايج الانترنسيك فاكتور السبب الرئيسي انه بتزيد الفري راديكال. الروس means reactive oxygen species. الفري راديكالز شو بيصير لها؟ بتزيد with عمر with age، مع الايج بتزيد الروس. طيب اذا زادت الروس، هذا احنا بنحكي اول شيء، خلينا نحكي على الانترنسيك فاكتور. اذا زادت الروس مع العمر، لانه احنا استخدمنا or we consumed natural antioxidants in our body، فشو راح يصير؟ طبعا مع العمر على فكرة راح يصير في consumption للناتشرال انتي اوكسيدنت، وبالتالي راح يزيد الروس. عشان هيك راح يصير في عندنا activation لشيء اسمه AP1. AP1 هو activator protein 1. هذا transcription factor that regulate gene expression in response to a variety of stimuli. It controls a number of cellular process، من ضمنها الديفرنشيشن، البروليفريشن، حتى الابوبتوسيس. فاذا صار له اكتيفيشن هذا بيهمنا احنا كثير بالنسبه للانترنسيك فاكتور، راح يعمل اكتيفيشن لانزيم اسمه ماتريكس ميتالوبروتينيز MMP. هلا راح نحكي عنه later on، فما تخافوا من اسمه. ماتريكس ميتالوبروتينيز
اعرف إنه هذا الإنزيم بكسر الكولاجين. إذا كسر الكولاجين شو راح يصير في عنا aging. أوكي، يعني يصير في عنا reduction on the number of collagen. فإذا أول إشي نتذكره إنه increasing free radical. شوفوا هاي سايكل ترى، إذا كل ما زاد الفري راديكالز بصير في عنا activation لل AP1، بصير عنا activation لل matrix metalloproteinase and this will degrade our collagen. برضه شو بيعمل لما يصير في activation لل AP1؟ بصير في عنا suppressing لإشي اسمه transforming growth factor beta receptor 2. هذا involved in collagen synthesis. So what it will do? It will suppress the pro-collagen synthesis. What do we mean by pro-collagen? Pro-collagen is a precursor of collagen. It's formed in the fibroblast. Pro-collagen formed in the fibroblast and is converted to collagen by enzyme اسمه peptidase. بتكسر للكولاجين. فإذا صار في suppressing البرو-collagen in synthesis in the fibroblast راح يصير في عنا reduction of the dermal collagen level، وبالتالي هذا واحد من important signs of aging. transforming growth factor بس احكي شوي عنه. هذا طبعا إذا صار له suppression it will suppress different signaling cascade اللي راح تؤدي إلى suppressing different downstream substrate، خصوصا regulating protein synthesis و transcription of these protein، وبالتالي راح يأثر على ال differentiation، راح يأثر على ال activation of many immune system كمان حقيقة. فاللي بيهمنا هون بالنسبة للسكين it will suppress the pro-collagen and this will lead to decrease the collagen. plus activation of AP1 بيعمل لنا activation